المساعدة. اطلعي بالسيارة. ميماتي بترجاك بلاها. قلت لك اركبي. بس بس وعدني. اوعدك شو؟ الله يخليك اطلعي. اتركني اعمل لك. قلت لك خلاص. مين انت ولا؟ صحفي وحياة الله صحفي. قل لي مين اللي بعتك؟ والله بعتوني من الجريدة، وصلتهم أخبار إنه ميماتي باش مع حبيبته هون. خلص خلص والله بمسح الصور، بمسحهم والله بمسحهم خلص. لا لا تمسحهم، أنا راح أتصرف لحالي. ليك ولا، أنا ماني نجم ولا مغني ولا من المجتمعات الراقية. بدك توجه علي رشاش مو كاميرا. عم تفهم كلامي؟ عم تستوعب؟ أنا بأمرك، بس الكاميرا رزقتي. كاظم، أنا ما بحب أقطع برزقة حدا، بس وأنت عم تاكل خبز لا تحط سمنة على الرغيف اللي بعتك، وإلا بدعوسك. ها؟ كاظم اشتري له كاميرا جديدة. شو اسمك؟ عماد. اكتب اسمك وعنوانك وبكره ببعث لك الكاميرا. يسلموا معلم. هذا تنازل تاني غمزة، لا تجبريني على الثالث.